السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في القناة. اليوم جيت جبت لكم الوصفة تاع التتبيله تاع الدجاج اللي طلبتوها مني في الفيديو اللي فات تاع العرضة. كاين بزاف اللي قالوا لي دير لنا تتبيله في التعليقات، واليوم جيت نلبي لكم الطلب تاعكم. بالنسبة للتتبيله البنات، عندنا بصله. انا الكمية هذه تاع الدجاج درت لها بصله متوسطه، ودرت لها 4 سنات تاع الثوم، وإذا كانوا هذوك الكبار يعني يكفيكم 2 3 يكفوا. ودرت لها يعني غرفة ممسوحة تاع طوماطيش الباطه، يعني طوماطيش مصبره. ودرت بالنسبة يعني للتوابل، درت لها الكاري اللي هو الكوري تاع الدجاج، ودرت لها بابريكا، فلفل عكري يعني فلفل عكري وفلفل كحل، الملح، ونص عصره وعصره تاع نص حبه ليمون، يعني حبه قارص، نص العصره تاعها في الكمية هذه. اذا كانت الكمية قليله تقدروا تنقصوا يعني تنقصوا من المقادير، واذا كانت الكمية كثر تقدروا تضاعفوا يعني الكمية. البنات ترحوها في ال hachoir مليح، واذا شفتوها جاتكم يابسة ديروا لها شوية تاع الماء، يعني باش تجيكم هكا شوية مواسيه باش تقدروا تحكوها مليح في الدجاج. تحكوها كما راكم تشوفوا هكذا، ومن بعد تخلوها تريح مده نص ساعة. نص ساعة كافيه. انا للامانة خليتها 3 سوايع، بصح انا كان عندي الوقت، بصح نتوما الا كنتو مزروبين ولا تقدروا نص ساعة يعني تكون كافيه. وطيبوها. دهنت ال plat تاعي بالمارغرين ودرتها طيب. وتقدروا البنات تانيك ديروا لها نص يعني مكعب دجاج. انا هنا كنت نوريكم في التحضيرات، وتغطوها وتخلوها. ما تنساوش البنات جربوها وقولوا لي في التعاليق رايكم، وان شاء الله تجربوها. وما تنساوش تشتركوا في القناة.